السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الفيديو جديد. غادي ندير معكم تشيز كيك بما ان بدا كيسخن الحال وعندي واحد الناس جايين عندي عزاز، وبغيت نوجد هاد التشيز كيك. كيجيني ساهل وفي نفس الوقت بنين. نبدا هنا على بركة الله. عندي الزبدة هي باش غادي نطحن هاد البسكوي هذا مع الزبده. عندي كنحتاج نص لتر ديال la crème سائله، خديت غير هادو الصغار، ما عندوش نص لتر. وعندي هاد دانون flan، وعندي جوج كراميل، وعندي هاد القهوه. هاد تشيز كيك غادي نديرها بالنسمه ديال القهوه، وبقاو معايا ان شاء الله تلاحظوا الطريقه. باقي ان شاء الله غادي نزيد واحد ورق الجيلاتين غادي نضيفها. وهادو هما المقادير، بساطين وفي نفس الوقت كيجي واعر. غادي نسحق هاد البسكوي في ال hachoir، كيجيني ساهل. نعاود شوية هاد التشيز كيك كيجيو كيبردوا وفي نفس الوقت كيجيو خفافين بزاف، كاينين بنكهات بزاف. ان شاء الله دابا نجربهم معكم. كاين fraise، كاين حامض، وغادي ندير معكم واحد ال glaçage اللي ساهل ماهل بدون عذاب ولا عناء. دابا غادي نطحن هذا الشيء ونرجع معكم. دابا غادي نضيف الزبدة ذوبتها في نفس الوقت. اللي ما بغاش يضيف هاد دانيت كراميل هنايا يخليها غير في ال glaçage، ماشي مشكل بلاش. انا ما عنديش الزبدة بزاف، قلت نعاون ما بغيتش ندير الدهنيات بزاف، نعاون بدانون باش يتعجن ليا. هي بدانون كتجي احسن، ديري ليها دانون وتحطيها شوية في المجمد، شوية يكرم داك البسكوي، كيجي زوين في التقطاع. صافي غادي نحرك هاد البسكوي من بعد ما طحنته. صافي انا عندي هاد الاطار مربع، اي شكل ديال شي اطار غادي يجي معاه، يعني اما مربع اما مستطيل اما شي شكل قليل. اما حركت هادي شي شوية غنخوي فيها. وغادي نبدا نقاد بيديا حلقة، واحد الريحة طالعه منه زوينة، وفي نفس الوقت كيبقى البسكويت كيبقى مقرمش. نحاول نقاد، هانتوما غير داك دانون، حاولوا تبقاو تنقصوا من الزبدة وديروا دانون. كنتو غديروا شي حاجة ديال الشكر ديروا دانيت. نحاول بحال هكا نقاد. صافي انا بريسيتو، ها هو لاصق كاع بلا ما نديرو كاع في المجمد، شفتو ها لاصق. دابا غنبدا نوجد في la crème ديالي. دابا غنبدا في la crème من بعد ما حطيته شوية في الفريغو يبرد. نقطروه اخوتي حيت هذا واقيلا ما كاملش حتى نص لتر، ولكن غير قدنا ان شاء الله. صافي غادي ندير القهوة سريعة الذوبان على حسب شحال بغيتو تحسوا بالنكهه ديال القهوة. حنا كنموتوا على القهوة، يعني غادي ندير نخليها بحال هكا تطلق. صافي وغادي نطرب حتى نطلعو ونتلاقاو. دابا غنضيف هنايا غير كاضافه، عندي شوية ديال الشوكولاط قطعته طريفات صغار، وعندي شوية ديال الكركاع، اللي ما بغاهمش ما يضيفهمش. عرفتي دابا دقت la crème، النكهة فيه واعر. بالنسبة للناس اللي من عشاق ديال القهوة غتعجبهم بزاف هاد التشيز كيك. صافي غادي نبدا نخلط باش يجيني مفرق في كاع الجهات، حتى الكركاع كيتواتى بزاف والشوكولاط مع القهوة، مع مذاق القهوة. البسكوي راه درتو غير في الثلاجة لتحت، غير حيدته من حدايا، اما راه جامع راسو. حتى la crème اخوتي ماشي ضروري خصو يكون في الفريغو باش انه يطلع لكم، راه انت راه غير جا غير شي شوية، غير بقات فينا قاعدة وصافي. راه اما la crème ديري له العبار اللي الا كان داك الشونتي تديروا له عبارو ديال الحليب كيطلع. هذا كضربيه مزيان، يكون الطراب مزيان راه تيطلع، ما خصو يكون لا البوله فيه الثلج لا هذاك باش تضربيه خصو يكون فازق لا والو، زعما يكون بارد لا والو. داكشي راه غير زيادة وصافي. كنبغيو بعض الخطرات كنبقاو نصعبوا علينا الامور وكنبقاو نضيفوا شي اضافات اللي كتصعب علينا. صافي نخلط بحال هكذا. دابا غنمشي نجيب ال moule ديالي من الثلاجة، نتلاقاو. هاد الناس اللي كنصاوب عليهم هاد الحلوة باقي كاع ما قلتها لهم، باقي كاع ما قلت لهم دوزو عندي، ما عرفتش واش كاينين ولا ما كاينينش. المهم ما كانوش ناكلوها حنا، ماشي مشكل. اللي كيكبر بك راه كتحاولي تكبري به، هادشي اللي كاين. ها هي التشيز ديالنا وجدات. دابا غادي نديرها في الثلاجة، غنغطيها بالالومنيوم وغادي نديرها تبرد ليا بما نوجد ال glaçage ان شاء الله. ها هي واحد الورقة ديال الجيلاتين عاد مشيت جبتها، دابا غادي نضغطها نخليها حتى تطلق ليا في الماء. صافي هنا من بعد ما طلقت ليا، ها هي طلقت. دابا غنديرها في هاد شوية ديال الماء وغنديرها على البوطه عافية مهيله حتى يذوب ليا. صافي دابا منين سال ليا وداب غنضيف له هاد، ممكن ديروا جوج بحال، ممكن ديروا غير واحد الا كانت عندكم سير، الا كانت عندكم التشيز ديالكم صغيرة. كنخلط باش كيجي واحد المزيج زوين. صافي نبدا نخلط. صافي ها الخليط ديالنا. دابا غادي نديرو فوق تشيز كيك بحال هكذا. كيكون ساهل، كيعجبني هاد. صافي نهز هكذا ونبدا ندير بحال هكذا بشوية تيتقاد ليا. ممكن هاد الطريقة ديروها حتى بالجينواز، حتى هي كتجي زوينة. انا مولفه الصراحة كنديرها بال génoise، mais ال biscuit كينعش، كيكون منتعش في. صافي ها هي التشيز كيك ديالنا. دابا غادي نحطها في الثلاجة حتى تبرد ونقدمها معكم. صافي ها هي التشيز كيك ديالنا وجدات. دابا غادي نحطها، ها نتوما كتجي. المهم تزين على حسب، انا غنخليها simple. عندي واحد sauce chocolat هكا، غادي غير ندير خطوطه نشوف لا نقدر غنخسرها. بحال هكا، ندير غير هكا حيت بقات ليا عيا شي شويه. بحال هكا زخارف وصافي عشوائيه. شفتي؟ دابا غادي نقطع معاكم واحد الطريف. راه ما درتها لا في فريغو لا والو. هانتوما ها هي كي كتجي الطبقه ديالها. لكم كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. راه غتسمعوا الضجيج ديال الضياف جاو عندي، وغنقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه عليكم.